سلام البنات، ان شاء الله كلكم تكونوا على خير وبخير. معكم ساره. صراحه هادي لا بروميير فيديو ديالي سور يوتيوب. ف جامي تخيلت ان لا بروميير فيديو غتكون وسط الدار، وسط الحبس، وسط الحجر الصحي. ديما كنت كنقول لا بروميير فيديو تقدر تكون فلوغ، تقدر تكون مهم برا. مي بون كلشي زوين ان شاء الله. هادي غير سحابه ودايزه. دوام الحال من المحال. دونك حتى حاجه ما تدوم، لا فرح لا قرح، حتى حاجه ما تدوم. مي بون ان شاء الله ما علينا غير بالصلاه والدعاء، وان شاء الله كلشي غادي يدوز. فمن في هاد السياق نبغي نقول لكاع الناس جلسوا في الدار وخذوا احتياطاتكم وما تاخذوش الامر بالضحك يعني كنشوف بزاف الناس ما واخدينش الامور بجديه. فهادشي اللي كاين. حيدوا من السلبيات وحيدوا من اجواء ديال المرض، واجيو دوزو معايا ان شاء الله نهار كامل كيفاش غادي ندوزو، كيفاش غادي يكون. دونك دابا 9:15، 9:30 غادي نهبط نفطر. عندي فورماسيون غادي تبدا مع العشرة. الفورماسيون غتكون ديال السيرفيس، كيفاش الواحد كيفاش الواحد يقاد واحد الطبلة زوينة. زعما ب- بهذا شنو سميتو نساو ليا، بالموس والفواشيط وداك الشيء. وكيفاش يتحطوا الكويزات، كيفاش تتحط، كيفاش كنقادو لي سيرفيات وهداك الشيء. المهم انا غادي نحاول نصور ما امكن. اكيد لا ما قالوش لي لا. ونتمنى ان شاء الله دوزو معايا واحد النهار زوين، ونكون خفيفه على قلوبكم، وما تكونش لا فيديو طويله. غنحاول ما امكن ما نطولش الفيديو، ونتمنى تستافدوا وصافي. كما كتشوفوا البنات، هنا هبطت نفطر، درت توست ديالي تقريه. وهنا كما كتشوفوا مشيت نوجد قهوه ديالي. راكم عارفين الصباح لما بدات بقهوه انا بعدا راسي كيبقى النهار كامل هو تيحرق فيا. مي بون ماشي مشكل، هادشي اللي عطا الله. انا البنات جيت نفطر وما بقاش ليا الوقت بزاف. دابا شويه غتبدا الفورماسيون اللي قلت لكم. وهنا كما كتشوفوا بدينا الفورماسيون، حطينا هادوك لي بلا فوقاش كيجيو الطباطل. وهنايا هاد الورقه كيفاش خاص الطبله الشكل النهائي ديالها يكون. ما كتشوفوا احتاجنا 3 ديال لي فورشيط، 3 الميسات، معلقه ديال لاصوب، وهادوك جوج صغيورين الفوق ديال الدسر. دونك الاولين ديال هذا ديال لي سالاد. الثانيين بعض المرات كيكونوا دي بتي كراتان ولا هذاك الشيء. والاخرى ديال الوجبه الرئيسيه. من بعد قادينا هاد لي سيرفييت، راه وريتكم جوج طريقات ديال لي سيرفييت غيكونوا في الاخر ديال الفيديو. صراحه هاد لي سيرفييت كيعطيو واحد اللمسه زوينه للطبله وفريمون ساهلين، وتيجيو حتى بهذوك لي سيرفييت ديال البابي كيجيو حتى هما زوينين. وفينالمون حطينا الكويسات ديالنا. الكاس ديال الماء كيجي شويه هابط على الكاس ديال العصير ولا الكاس ديال الفاين. المهم هنا تقريبا كنا سالينا الفورماسيون. وهنا دازت صاحبتي توريكم كيفاش صاوبنا هذوك لي سيرفيت اللي كانوا محطوطين فوق الطابله. فصراحه طريقه ساهله زوينه، وكيجيو عرفتي كيجيو كلاس هكا فوق الطبله، كيعطيوها واحد اللمسه زوينه. فنتمنى تجربوها، ونتمنى لا فيديو تكون استفدتوا منها واحد شويه، واخا فريمون ما كنتش راضيه على التصوير 100%، ولكن هذه لا بروميير فيديو ضروري غناخذوا منها الاكسبيريونس.
وهنا تقريبا سالات طويان ديال السيرفيت. وكما كتشوفوا هذوك الودينات اللي كطوي فيهم دابا يمكن لكم تخليوهم محلولين، يمكن لكم تسدوهم. انا جو بريفير يتسدو كيكونوا زوينين. هنا غادي ندوزو للطريقه الثانيه اللي كتجي على شكل تاج، وغالبا كدار هذه الوليدات الصغار وفريمون كتجي زوينه. لا تدارت في سميتو في لي سيرفييت ديال البابي، كتجي واقفه وكتجي زوينه وكتعجب الوليدات الصغار، ما كتجي بحال شي تاج، فريمون كتجي زوينه. ديجا بحال هكا لي سيرفييت من كيكونوا مطويين بطريقه زوينه وكيكونوا محطوطين في الطبله كيعطيو واحد اللمسه زوينه وكيحلوا الشهيه. ايوا هادشي اللي كان الواحد. حنا دابا جالسين في الدار، من الاحسن ما نضيعوش الوقت، نحاولوا نتعلموا حاجه جديده، نتعلموا لغه جديده. كل واحد والميول ديالو، كاين الميول ديالو ديال الطبخ يدخل يقلب في الطبخ. المهم الواحد ما يحاولش يضيع الوقت ديالو، هادشي اللي كاين. مورا الفورماسيون جينا عاودت نفس الفطور، غير هو درت شويه الماء سخون، ما طايب مع سيترون لاسل، زعما شويه ديال الفيتامين سي باش نحميو راسنا من الكورونا. ايوا هادشي اللي كاين. وعاودنا نفس الفطور، حيت بيني وبينكم الطوست ما كيدير ليا حتى حاجه، غير كيهر ليا معدتي. انا خاصني الخبز والزيت والعسل عاد باش نحس براسي شبعت. ايوا هادشي اللي كاين. عندي من هنا لواحد ساعة ونص عندي كورس ديال لا لونغ. دايرينو لينا هنايا، دونك ما عندي ما نصور لكم. دونك هذاك غير كورس، ما غاديش ما كاين زعما ما كاينش شي حاجه سبيسيال اللي خصني نصورها. ومن بعد من نرجع للدار اكيد غادي نصور لكم شنو درت وشنو. Was ist das? Heute zum Unterricht der 2 Farbstifte. من سالينا دويتش كورس قلت نلعب واحد شويه ونحيد الملل ونحيد ساعات. غنقول لكم هانتوما كتشوفوا بعينيكم كارثه. الكره جايه في الشرق وانا غادا لها في الغرب، وتلاقيت غير مع مكفس مني. اش غادي نقول لكم؟ زعما الشوها صافي الشوها، وبكل ثقه زعما كنصور. ايوا هادشي اللي عطا الله الواحد. المهم هو يبدل الجو ويفوج على راسو ويتلف. هادشي اللي كاين، ماشي ضروري يكون كلشي زوين وكلشي بيرفكت. رجعت بالزربه طيبت لي بات حيت هي ماكله ديال العكز والجوع. بات 8 ديال العشيه، غادي نهبط نضرب واحد الدويره، نتمشى نتحرك واحد شويه. ونبغي نقول لكم نتمنى لا فيديو تكون عجباتكم وتكون خفيفه على قلوبكم، وهادشي اللي كاين.